ها شلونكم؟ هلو جاسم. هلو بالجيس. من جوعان؟ كلنا بطوننا فارغة. لعد انا اروح وياكم. هلا اجا ويانا عبيد. يلا مشونا. يلا خل نروح نهجم على المحلات يلا. اقلكم هسه شناكل؟ والله انا افكر اكل باكه. لا يا معود، هم باكه. انا اخذ لفه قص احسن لي. انا باكه نفس سعد لفه. امشونا. جاسم يسوقنا. شاش بيكم انتم مكسرين او الغسمه؟ يا معود سوق، ما بينا حيل نسولف، بطوننا فارغة. لا تخاف، هسه نترسها. اخ، اليوم اجيت بنص جدر الباكه. سعد لفه، خلينا وياك يا معود، ترى احنا على كيف ناكل. لا سوي نفس ذيك المرة من خليت جدر الباكه بجنطة السيارة. حرامات، قلت عايفينه هو ومتروس، قلت خلنا نخليه بجنطة السيارة، شو اسوي يعني؟ شو تحبون تاكلون؟ عندنا انواع الاكل. لفة كباب شوي وخلي عليها سماق. انا لفة قص. وانت عبيس؟ انا اريد لفة همبرجر عليها عنبوة. اريد لفة فلافل ولفة كباب ولفة قص. اي. وياها 4 قواط بيبسي و10 لفات فلافل. ايش خليت انت خو بنقل المحل كله. لا تنسى همين تحط العنبة وصاص. اقول لك عبيس، ما عندي بس 1000 دينار، غير مرة اشتري لك. ها هي؟ هو انا مأيس منك، عاد اعطيني نص وياك نص لفة، بس اعطيني النص الاكبر. يلا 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 يلا، كافي كافي، خلنا ناكل، يلا يلا كافي. ليش ناكل هنا؟ ما احب الناس تباوع لحلقي انا واكل. انا اكل وين ما كان، اهم شي بطني تفول. اذا ما بيك حيل اكل بدالك. دجيب. خرب عرضك سعد لفه، يجي قشمره. شوفوا شوفوا شوفوا، هذا مو الباق لفتي بالمدرسة؟ لزموه لزموه بساعة بساعة قبل لا يشرد. اليوم نطلع اللفة من عيونك. ولك اليوم اللي اصلخ جلدك واسوي لحم قص. سعد لفة، ليش ما ترمي؟ خلا اكمل الاكل والحكم. سرقت سيارتهم. هذا الاول مات، بقى بس اخوه. ولك تتذكرني يا حرامي؟ يلا خل نجعصه. بعدها ما مات ولكم هذا عتوي. اي مات هسه. الشردونه لا تجي الشرطة بساع. هذا اللي يصير باللي يخمط لفتي. خل نروح للبيت احسن لنا، لان كلها صارت علينا ترمي. احلى اكل اكلته بحياتي. ولك انت نفر زايد علينا، المرة جاية احسب لك حساب. ولك سعد، ليش انت بس تاكل؟ قول هذا الحكي البطني مو الي. هاي بطنك مال واحد يفجرها، جوز يطلع بها اكل مال عشيرة كاملة. يا ابويا تعبت حيل. ايش قلت ايش قلت؟ هو انت قضيتها بس تاكل. اي بس يا خلص الاكل، لو ما اني كان تعبكم. اقلكم انا جزعت منكم، خلنا ننزل اكل بالبيت تمن ومرق احسن لي، بس لا تطلع مرتي مسويه مرق باذنجان همين. اقول لك جاسم وصلني البيت، ضميت باكه بالمجمده. راح تخيس لان الكيبل مال وطني مقطوع، واريدك هسه توصلني بسرعة. يلا راح اوصلك، بس كون ضم لي شوية وياك.